اهلا وسهلا ومرحبا باحلى المتتبعات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم والف مرحبا، مرحبا بكم في قناة ساكي ومحل ساكي. اليوم غتكون شي حاجة top ابتداء من 59 درهم. خليكم معنا وما تشوفين. وبسم الله نبداو على بركة الله. واول حاجة غادي نبدا لكم بها بنات الخير هي هاد البزيطمات هادو اللي تبارك الله ما شاء الله داروا ضجه كبيرة كبيرة بزاف في محل ساكي. بزاف منكم كيتواصلوا معنا في واتساب، كيتواصلوا معنا في تيك توك، في الانستغرام، تيكتبوا لي في les commentaires اولا كيجيو للمحل تيقولوا لنا بغيت بزيطام يكون صغير، يكون رقيق، نقدر انني نهزو في ساكي هكا صغير، ندير فيه les cartes، ندير فيه الصريف، ندير فيه شوية الفلوس. فوفرت لكم هاد البزيطمات هادو فيهم هاد التفاصيل كلها بنات الخير، والثمن غير ب 59 درهم. تخيلوا معايا 59 درهم كتاخدي بزيطيم فيه 5 ديال اللوينات، la qualité ديالو واعرة، la finition خطيرة، شي حاجة ديال برا. هانتوما عندك بلاصة les cartes هنا، عندك بلاصة الفلوس هنايا، عندك بلاصة الفلوس عاوتاني هنايا، وبلاصه الصرف بالسلسلة اللي مطبوعة. شوفوا لي السلسلة البنات مطبوعة، وهانتوما بلاصة الصرف. شوفوا معايا تبارك الله ما شاء الله واعر، الموديل خطير، شي حاجة top، شي حاجة ما يمكنش بنات الخير، شي حاجة الاناقة الشياكه بكل تفاصيلها، الموديل رائع بزاف بزاف، شي حاجة top. شوف كاين عندنا هاد اللوين هذا، كاين عندنا le noir 59 درهم بنات الخير. يلا اللي بغات تستافد تسارع، screen screen بنات الخير، كلشي غيستافد ان شاء الله. شوفوا لي ال marron، هانتوما لوينات، لون انسيكون فلون، la qualité واعرة بزاف، والثمن هاوتا اللي هو 59 درهم، السلعة ديال برا. شوف عندنا هاد البيج هذا، وكاين عندنا حتى هاد ال rose هذا. هانتوما 5 ديال اللوينات، اللي عجبها شي لوين سكريني الموديل اللي عجبها، والثمن راه غير ب 59 درهم هاوتا. هانتوما البنات سكرينيو، كنحاول نتقل لكم في هكا في التصوير باش تقدروا انكم تصوروا على خاطركم. هانتوما البنات 59 درهم، التوصيل كنديرو داخل كازا وخارج كازا، واللي بغات تجي للمحل العنوان راه كنخليوه في الاخر ديال la vidéo. والبنات اللي كيسولوا على هذا الموديل هذا، نبغي نقول لكم عندي 3 القطع فقط هما اللي متوفرين في المحل، فاللي بغات تستافد تسارع مرحبا بها والف مرحبا. شوفوا معايا الموديل تبارك الله شحال كيجي واعر البنات، سارعوا مرحبا بكم والف مرحبا. هذا الموديل راه كيجي واعر، اللي بغات تستافد تسارع. هادو دابا داخل فصل البرد، هادو راه كيبغيو يتلبسوا في فصل الشتاء، فصل البرد كيبغي كيتلبسوا بزاف فصل الشتاء. ولكن راه كيف قلت لكم بقاو عندي 3 ديال القطع بالثمن اللي جيت مناسب. شوفوا ليا كيجيو على هذا الشكل بحال هكا، شوف la qualité واعرة. شوفوا معايا هادو اللي كيجيو بحال هكا هنا مطبوعين، الموديل كيجي واعر. هادو بنات راه acier inoxydable، يعني ما تخافيش عليهم، كيبقاو في la couleur ديالهم، ال cuir ديالو واعر، la brillance اللي فيه خطيرة البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله le sac كيجي فن فن فن. سارعوا البنات اللي بغات تستافد مرحبا بها والف مرحبا. الارسال راه داخل كازا وخارج كازا، كتجي فيه la housse اللي مطبوعة فيها السمية ديال la marque، شي حاجة top. ومن الداخل واو، شوف الخدمة من الداخل خطيرة. شوفوا البنات من الداخل كيفاش داير، شوف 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 واعر واعر. هذا راه كيف قلت لكم البنات راه اخر القطع، تمنيت لو كان عندي مازال فيه stock لانه vraiment زويون، والسيدات كيستافدوا دائما منه وكيعجبهم بزاف بزاف بزاف. عندنا هذا اللي كيجي على هذا الشكل، هانتوما لاحظوا معايا غنوريكم الفرق بيناتهم. كاين عندنا هذا الشكل اللي كيجي بحال هكا، وكاين عندنا البنات هذا الشكل هذا. هانتوما شوفوا معايا هذا الشكل كيفاش كيجي، شفتوا الفرق بيناتهم؟ ها انتم البنات. donc عندنا قطعه في هذا وقطعه في هذا الشكل هذا، راه les mêmes détails من الداخل، وعندنا قطعه في هذا في هذا l'argenté هذا. شفتوا تبارك الله الموديل واعر بزاف بزاف، انيق لواحد الدرجة ما تخيلوهاش. خلاص le noir غادي يجيك مع كلشي. كنهضر على ال premier choix، ال qualité الاولى، والثمن راه غير ب 319 درهم البنات، 319 درهم. اللي بغات تستافد تسارع مرحبا بها. والبنات دابا غندوز لكم لهاد la marque هادي اولا هاد الموديل هذا. الموديل كيجي واعر بهاد la boîte هادي، كيجي خطير بزاف بزاف. وشوفوا معايا الشكل كيفاش كيجي، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الاناقة الشياكه بكل تفاصيلها. الموديل رائع بزاف بزاف، la qualité ديالو خطيرة، la finition واعرة. تقدري تهزي على هاد الشكل كما انك تقدري تهزيه ب la bandoulière، شي حاجة واعرة بزاف. كيف قلت لكم البنات، الموديل vraiment كيجي زويون بزاف بزاف، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا ليا، كيجي effet cuir من الداخل، كتجي فيه la bandoulière ديالو شي حاجة top. بالنسبة la bandoulière راها كطوال وكتقصر على حسب la taille ديال السيده. كاين عندنا هذا اللي كيجي نص كحل ونص gris، وكاين عندنا هذا اللي كيجي كامل noir. شفتوا؟ تبارك الله ما شاء الله، واعر. الثمن ديالو 319 درهم البنات. يلا اللي بغات تستافد مرحبا بها والف مرحبا. الارسال راه داخل كازا وخارج كازا مباشره. غندوز لكم لهذا الموديل هذا، شوفوا لي حتى هو، شوفوا هذا الموديل شحال واعر. شوفوا لي البنات، خطير خطير حتى هو، زويون، la qualité ديالو فنه ما شاء الله. ها انتم البنات، من الداخل شي حاجة top، كامل مبطن و imprimé بال logo ديال la marque. كيجي فيه هاد البزيطم هذا هنايا، la bandoulière ديالو تبارك الله راه كتجي imprimée بالسميه ديال la marque، شي حاجة top. كاين عندنا هاد la couleur هادي، اللي بغات تسكريني وتواصل معنا. الارسال راه داخل كازا وخارج كازا. كاين عندنا هاد ال marron هذا، شوفوا ليا هانتوما البنات، شوفوا للاشاره، الكمية جد محدوده، راه قطعه قطعه في كل لون. donc اللي بغات تستافد تسارع مرحبا بها. وكاين عندنا هاد le vert، شفتوا تبارك الله فنين انيقين، الثمن ديالهم 349 درهم. هانتوما البنات، 349 درهم، اللي بغات تستافد تسارع مرحبا بها والف مرحبا. والبنات غندوز لكم حتى لهذا الموديل هذا اللي كيجي ب la boîte ديالو، ب la certification ديالو، ب les papiers ديالو، ب la housse، بكل شيء اللي تبارك الله ما شاء الله. ولكن راه فيه فقط جوج ديال القطع. تبارك الله le sac كيجي واعر، la qualité ديالو خطيره، كيجي نسائي رجالي، يعني يقدروا يلبسوه les femmes، يقدروا يلبسوه حتى les hommes. ها انتم البنات، كيجي زوين، شوفوا لي la finition كيفاش دايره، les détails ديالو خطيرين البنات. جوج القطع اللي متوفرين فقط. ها انتم السلسلة راها مطبوعة ومن الداخل حدث ولا حرج. عرفتوا الخدمة الداخل ما شاء الله كيفاش دايرة البنات، واعرة واعرة بزاف، الخدمة ديالو خطيره. ها انتم كتجي فيه la bandoulière على هذا الشكل، ها انتم كتجي مطبوعة فيها السمية ديال la marque، كتجي مطبوعة من هنايا. انا كنوريكم les détails كاملين البنات، والثمن ديالو 319 درهم البنات، 319 درهم. اللي بغات تستافد مرحبا بها والف مرحبا. الارسال راه داخل كازا وخارج كازا. وشوفوا لي هذا الموديل هذا حتى هو شحال زوين، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. كيجيو فيه هادو اللي كيحافظوا على القاعدة ديال ال sac، تبارك الله الموديل كيجي رائع انيق في اللبسه ديالو، من الداخل top. شوف شوفوا الخدمة كيفاش دايره، كتجي فيه هاد la bandoulière هادي شي حاجة اللي مخدومة متقونه. هذا فيه حبه وحده، قطعه وحده اللي كاينه البنات. ها نتوما قطعه وحده اللي كاينه في هاد la couleur، وقطعه وحده اللي كاينه في هاد le rouge. واو على هاد le rouge، تكوني لابسه شي لبسه في ال noir البنات وتلبسي هاد le sac هذا، عرفتي كيفاش غتجيك اللبسه؟ خطيره، غتجيك واعرة بزاف، فنه فنه. هادو راه يمكن لكم تحيدوهم. ها نتوما الثمن ديالو 319 درهم البنات. نتوما عارفين هادو شحال كيديروا، السيدات اللي déjà كياخذوا ال high copie راكم عارفين. انا كنقول لك 319 درهم قل من ثمن الجمله، ولكن حبه حبه اللي كاينه. donc اللي بغات تستافد تسارع تواصل معنا في القريب العاجل، مرحبا بكم والف مرحبا. غندوز لكم لهذا الموديل، شوفوا لي هذا حتى هو واعر. شوفوا تبارك الله السلسلة كتجي مطبوعه، كتجي فيها هاد الشويشه هنايا، ها انتم الطبعة فين كاينه، شوفوا ليا واعر بزاف حتى هو، حبه وحده اللي كاينه البنات. شوفوا la finition كيفاش دايره، واعر واعر، مخدوم متقون وتبارك الله كيجي pratique. وتحية كبيرة للسيدات اللي استافدوا من هذا الموديل هذا من عندنا. ها انتم البنات شوفوا لي كيجي كامل imprimé بالسميه ديال la marque. ها انتم كتجي فيه la certification، كيجي فيه جويب لداخل بالسلسلة والطبعه، اكيد كيجي ب la housse ديالو اللي مطبوعة فيها السمية ديال la marque، و ب la bandoulière اللي كطوال وكتقصر على حسب la taille ديال السيده، و bien sûr كتكون مطبوعة. ها انتم البنات، وهذه راها acier inoxydable. وها انتم الطبعه. بالنسبة للثمن ديالو عوض 400 درهم غتاخدي فقط ب 349 درهم، اخر قطعه 349 درهم، حبه وحده اللي كاينه. اللي بغات تستافد وتواصل معنا في القريب العاجل لان الكمية راها جد جد محدودة البنات. دابا غادي ندوز لكم لواحد الموديل اخر حتى هو كيجي زوين. هانتوما البنات اخر القطع شي حاجة top، اللي هو هاد la marque هادي، الماركة المحبوبة بعدا عند ناس مراكش كيحماقوا عليها. كيجي ب la boîte ديالو هذا بعدا كيجي واعر بزاف بزاف، مخدوم متقون. وشوفوا معايا la boîte ديالو كيفاش كتجي، عرفتوا كتجي في واحد ال vert خطيرة البنات. بلاتي نوريكم، شوف. هانتوما la boîte كيفاش كتجي، يعني تقدري تعطيه cadeau، تقدري تحطيه في دفوع، غادي يجيك هماوي، غيجيك واعر بزاف بزاف، شي حاجة مخدومة متقونه، la qualité ديالو واعرة بزاف بزاف. كيجي ب la bandoulière. هانتوما شوفوا لي في الهزة كيفاش كيجي، شوفوا تبارك الله ما شاء الله فنيون. كاين عندنا هاد اللوين هذا، كاين عندنا هاد ال bleu marine هانتوما، وكاين عندنا le vert. هذا البنات ما كيهبطش على 900 درهم 1000 درهم، هذا راه في الجملة بنات الخير الثمن ديالو طالع بزاف. ففي محل ساكي كنقول لكم بالتقسيط قل من ثمن الجملة غير ب 319 درهم. تخيلوا معايا بنات الخير 319 درهم كتاخدي هذا الموديل هذا. يلا البنات اللي بغات تستافد تسكريني وتواصل معنا، مرحبا بها والف مرحبا. الارسال راه داخل كازا وخارج كازا. ومازال معاكم غادي نوريكم واحد الموديل اخر حتى هو كيجي زويور، هو هذا. شوفوا تبارك الله شحال زوين، la couleur ديالو فنه، la finition ديالو خطيرة. شوفوا ليا من الداخل تبارك الله la qualité واعرة، la housse ديالو مطبوعة هانتوما فن فن. شوفوا ليا من الداخل، شوفوا الخدمة، السلسلة مطبوعة، شي حاجة الفنه البنات. اكيد هذه كتجي acier inoxydable هانتوما البنات، شي حاجة top، الفن الفن. هانتوما شوفوا كيفاش جاي في اللبسه واعر. وتخيلي معايا ما نقولش لك 400، ما نقولش لك 500، غنقول لك 319 درهم فقط. هانتوما البنات 319 درهم. اللي بغات تستافد مرحبا بها والف مرحبا. الارسال راه داخل كازا وخارج كازا. والبنات وصلت معكم من نهاية الفيديو، كنتمنى ان شاء الله la vidéo تكون نالت الاعجاب ديالكم. ان شاء الله مازال كيف قلت لكم بنات الخير دائما الجديد، دائما الهوتات. وتحية كبيرة للسيدات اللي كيجيو عندنا للمحل وكيزورونا في المحل بصحتهم وراحتهم وكياخذوا من عندنا بالصحة والراحة، تلبسوا ان شاء الله بنفع ورزق. وحتى السيدات اللي ما كيقدروش يجيو كنليفريو ليهم بصحتكم وراحتكم بنات الخير. وما تنساوناش من les likes وال partage و les commentaires زوينين. باي باي عليكم. نعت محل ساكي. هانتوما البنات حنا دابا كاينين في امتداد 2 مارس، ها هي كليه الاداب ديال عين الشق كاينه على اليسار ديالي، كنبقى غادا نيشان نيشان نيشان. على اليمين ديالنا كاين ماكدو، هانتوما بنات الخير كاينه ماكدو على اليمين ديالنا. خلينا الكلية ديال الاداب ديال عين الشق على اليسار وماكدو كاين على اليمين ديالنا. كنبقاو غاديين غير نيشان في امتداد 2 مارس، شارع امتداد 2 مارس، كتبقاو غاديين نيشان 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 هانتوما حتى كتوصلوا للتقاطع ديال ما بين امتداد 2 مارس وشارع القدس. هانتوما انا دابا غادا نيشان، دابا انا وصلت للتقاطع، انا وصلت للتقاطع ما بين امتداد 2 مارس وشارع القدس. هذا راه شارع القدس دابا اللي دورت لكم، انا مازال مكملة في امتداد 2 مارس، نبقى غادا غير نيشان نيشان، كنقطعوا الطريق ديال ال busway وتنكملوا نيشان. هنا غتلقاو المحلات فيهم الحوايج، les restos، غتلقاو بزاف. انا نبقى مكملة نيشان حتى نوصل لواحد القهوة على اليسار ديالي سميتها جنان 2 مارس. هانتوما نكمل نيشان، هانتوما شوفوا على اليسار، ها هي ال panneau ديالها في ال noir ومكتوبه بالابيض جنان 2 مارس على اليسار ديالي. غنمشي غندور مع الزنقة اللي en face مع اللي قبال تاع اليمين، وغنكمل نيشان حتى غنوصل لمحل ساكي. ها هو ال panneau ديالو بنات الخير كيبان في الاحمر. ومرحبا بكم والف مرحبا.